نحب نقول لكم رمضانكم مبروك، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. نحن déjà بنزرت معروفين يعني بالجو نتاعنا وال ambiance، خاصة في ال partie هذيا ديما تحفل، يعني الروح تاع بنزرت الكل هنا. شنو هي ما تقطعش بالسفرة نتاعهم؟ Bien sûr الشربة أول حاجة، والبريك مستحيل يتنحى من الطاولة نتاعنا. هيك هو، يعني هذا حاجة مهمة عنا. نخرج بعد طول ناكل ونخرج طول يعني. لا تعاون لا في قضية لا في. Bon، عندي mission من الاول ومن بعدك يعني نخرج على روحي. ال mission بتاعك؟ نعاون ماما. يعني قبل شقان الفطر يعني تعاون. Bien sûr، بعدك خلي على اختي، خاطر هيك حقيقتنا والناس التوانسة الكل يعرفوها يعني. قول انت علاش نغطيوها؟ صحيت، حتى كي باش يغطاو يعني ظاهرة نحكي. عسلامة. عسلامة. صح شريف. عايشك، ميرسي، انت زين. احكي لي شنو هي العادة الرمضانية الموجودة لهنا في بنزرت؟ نحن déjà بنزرت معروفين يعني بالجو نتاعنا وال ambiance، خاصة في ال partie هذيا ديما تحفل، يعني الروح تاع بنزرت الكل هنا. باهي، انت تخرج من بعد شقان الفطر بالضبط والا تخرج من بعد ما تكمل الافلام؟ لا لا، نخرج بعد طول ناكل ونخرج طول يعني. لا تعاون لا في قضية لا في. Bon، عندي mission من الاول ومن بعدك يعني نخرج على روحي. ال mission بتاعك؟ نعاون ماما. يعني قبل شقان الفطر يعني تعاون. Bien sûr، بعدك خلي على اختي. تتقاسموا في الادوار. صحيت، هكاكا برشا عليا الكل. فهمتك. بنزرتية شنو هي ما تقطعش من السفرة نتاعهم؟ Bien sûr الشربة أول حاجة، والبريك مستحيل يتنحى من الطاولة نتاعنا. هيك هو، يعني هذا حاجة مهمة عنا. تبعت المسلسلات الرمضانية؟ Bon، bien sûr، يعني كيما أي تونسي. تبعت شنو هي المسلسلات تبعت؟ الفلوجة ولا من شنو اسمها، الحق هذيك عجبتني على الاخر رمضان السني، برسمي شخت عليها، حسيتها يعني الحاجة اللي قاعدين نعيشوها ديما في يعني تونس، مش يعني حاجة غريبة علينا. يعني انت مع اللي يعملوا مسلسلات تمس الواقع التونسي؟ Mais bien sûr، باش خاطر هيك حقيقتنا والناس التوانسة الكل يعرفوها يعني. قول انت علاش نغطيوها؟ صحيت، حتى كي باش يغطاو يعني ظاهرة نحكي. باش تحب تقول العباد تتفرج فيك؟ نحب نقول لكم رمضانكم مبروك، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. بارك الله فيك. يعيشك، ميرسي. نحب نقول لكم رمضانكم مبروك، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. نحن déjà بنزرت معروفين يعني بالجو نتاعنا وال ambiance، خاصة في ال partie هذيا ديما تحفل، يعني الروح تاع بنزرت الكل هنا.